يقولون أكو فالطائر لعله عصفور سابيها حكمة، يقول هذا كان أكثر الطيور مناجاة لله، يناجي دوم، هذا يناجي الله، وكانت الملائكة تأنس بمناجاته. يقول فجأة هذا انقطع، بطل لا يناجي لا يغرد ولا يسولف ويا الله والملائكة فقدته. بس يمكن هذا العصفور إنسان، خليها ببالك، بس هي بيها حكم، بطل. فالملائكة استغربوا وسألوا الله عز وجل، قالوا له ربي هذا كان أكثر الطيور مناجاة، سكت فجأة، سكت، قام لا يعبدك لا يقرأ لك دعاء لا يناجيك، احنا كنا نأنس بزقزقته، هذا سكت. يقول الله عز وجل أوحى له بطريق وآخر، قال له عبدي أنت كنت تناجيني بطلت. قال له إيه أنا زعلان، أنا بعد ما أدعيك ولا أناجيك ولا لدخل. قال له ليه؟ قال له هذا عشي أنا بنيته صار لسنين، بين ليلة وضحاها تودي العاصفة تشيل العش، ليش؟ شو مسوى؟ يقول الله عز وجل قال له أنا خربت لك. قال ليش؟ بي غلط، سوي شيء مو زين، أشو أكثر الطيور أتعبد، أكثر الحيوانات أناجي، ليش تشي؟ قال له لقد جاءت أفعى وانت نائم أرادت أن تلدغك تقتلك، فأنا وديت العاصفة حتى تخرب عشك حتى تطير انت وهاي ما تقتلك. يقول فاستحى، قال يا رب اعذرني، مثل هذا العصفور كم موقف مار بيك،